السلام عليكم. السلام عليكم. صباحكم. لاباس. اليوم نهار جديد. وفيديو جديد. لاباس عليكم، كلشي بخير. نهار اليوم العواشر، اليوم ليلة القدر، وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. اليوم مبارك في رمضان إن شاء الله. العواشر مباركة باش ما تمنيتو. دايرين لاباس عليكم، مبارك عواشركم، كي دايرين ولادكم، كي دايرين حبابكم، كي دايرين كلكم. كل عام وانتم بخير. إن شاء الله وعلى خالص خير. الأعمال ديالكم إن شاء كل الله يا عام. ربي ويصلح لكم وليداتكم. وسعداتكم، سعدات اللي صام، وسعدات اللي صلى، وسعدات اللي صدق، وسعدات اللي حيا صلة الرحم مع حبابه، مشى عند حبابه، واللي مخاصم مع واحد صالح معاه عنده اجر كثير. سعداتكم اللي مسالين، سعداتكم اللي هانين ودور على حبابكم وشوفوهم. حنا الحمد لله، حنا والله لا مربوطين، وسمحوا لينا وقبلوا علينا. واش غنقول لكم، هذه ليلة سيدنا قدر، راه فايت انا ضارب عليا سيدنا قدر، غادي نعاودها لكم. انا ما نحلفش لكم وما نكذبش عليكم، وداك الشيء اللي داز عليا غنقولوا لكم. ونخليكم مع الوالده، غتعاود لكم واحد الحدث اللي هو بصح كان بصح حقيقي حقيقي، وقليل اللي كيبغي يصدق، ولكن سمعوا لها مزيان وتصنتوا لها. ونخليكم هاد المناسبه، جات معنا هاد المناسبه النيت وتعاودها لكم وتصنتوا لها. انا غادي نعاودها لكم على ليلة سيدنا قدر. دابا انا سيدنا قدر نقول لك عندي 16 عام، نقول لك عندي 17 عام. حنا العروبية كان عندنا المراح كبير وعندنا بيت واحد كنتصافوا فيه كاملين ناعسين فيه. بكري ما كانش السكن، دابا عليك كاذب، ما دابا راه داروا الصالونات وداروا الدروج وطلعوا الفوق وداروا، ما نعاود لكمش على الدار كي ولات دابا. واللي بكري في ايامنا ما نعقلش على العمر، ما نعقلش على العمر هذيك الساعة، وما نعقلش على العام. والمهم الحال سخون، نقول لك شهر 8، نقول لك شهر 7، ناعسين مصافين في بيت واحد. انا جيت مع الصف مع الباب، واللي كذب راه تنزل عليه النعله. تيقتوني يا بنتي، راه تيقوني، ما تيقتونيش راه انا دابا من كنبدا نعاود فيها كنتفكرها بحال دابا. دابا ميمتي ملي ضرب عليا الضو، شعلت علينا الضو، ملي شعل عندنا الضو انا ما تنعرف لا سبحان الله العظيم. اول مرة نطقت بسبحان الله العظيم. حنا بكري ما كناش نعرفوا تنصوموا، ما نعرفوش نصلي وما نعرفوا حاجه. قلت سبحان الله العظيم. اللي حدايا امي وحدايا با وكلشي قالوا لي مالك؟ قلت لهم ابا السما تحل، السما تحل ومن الداخل كيبان غوز. قال لي يا با مسكين، قال سيدنا قدر هذاك بنتي طلبي طلبي طلبي. انا ما كنعرفش ابا. قال لي قولي السلام، قولي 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 اعطيني الجنة وما نتمنى، واعطيني الدنيا واعطيني هذه، وقولي طلبي يا بنتي طلبي طلبي الصحة وطلبي. ايوا امي بقات كتقول لي راه غادي يكون هو سيدنا قدر راه الوقت ديالو. وبقينا داوين ما دينا ما جنا. صافي هزيت خرجت نشوفو، شوف الدلاعه، شتي الدلاعه، نتوما قولوا الله العالم وانا نهز على كتافي. شتي الدلاعه ملي كتقسم على جوج هكاك دار السما، تقسم على جوج وبقى غادي اللي تبشى بعد، بقى غادي بشوية غادي هكاك. انا كنشوف فيه وكنقول سبحان الله العظيم، هو غادي اللي تغبر عليا. فما كاين باس. قالوا لي هما راه هذاك هو سيدنا قدر، راه طلبي راه اللي بغيتيها، وانا ما عارفاش ما عارفاش، ما نكذبش عليكم. ونزفت شي زفطه تبقى لي على وجهي، لا ايوا لا لا ما كاين باس. نعسنا الصباح نضنا، شوفي باش غادي تيقوه، راه تما ديالنا معايا وما تيقوش، حكومة داخلين وانا اللي مقدم على الباب. انا قلت لكم التقليد ليا. دابا داكشي اللي شفتو انا، هاد اللاعه وتقسمت السما من جا ومن قسموا على جوج، ومن الداخل غوز واحد اللون باقا ما شايفاش هذاك اللون. ايوا لالا الصباح جات عمتي تجري، عمتي ساكنة ورانا، ناضت هي وخالي، واخدة عم امي نقول لي خالي. ناضت اش دارت؟ خارجين برا كيتحطوا، نقول لك 11، نقول لك 12، نقول لك العلم الله، ربي راه عالم عليا، رانا ما نكذبش. ملي اخويتي جالسين تما تيتحطوا في الزنقة مع الحال سخون، حتى شافوا العافية شعلت. قال لك العافية شعلت عندنا في دارنا. ملي ضرب داك الشيء ديال الملائكة نزلوا النور ضرب على دارنا، شعلت العافية وطلعت. قالت لها، جات عند تجري عمتي، قالت لها: انتم مالكم البارح؟ مال العافية شعلت عندكم؟ قالت لها امي: لا، مش على عندنا العافية لا والو. قالت لها: ويلي يا محجوبه. قالت لها: العافيه، قالت لها شعلت تلحقت، قالت لها تسطح، شعلت عندكم العافيه، قالت لها لحقت تسطح. قالت له: خالك راه معايا، عمك معايا. او قالت لي كاع هذا الشيء، قالت لها راه، قالت لي نبارك راه ضرب سيدنا قدر. قالت لها راه هذوك هما الملائكة ملي كينزلوا النور كيضرب. قالت لها راه النور ديال تيضرب. عاد تيقوني، عاد قالت لي امي: راه صافي، راه بصح راه ضرب عليك سيدنا قدر، ويلي راه ما عرفتي لا تطلبي لا والو. ما عرفتش الكلمة ديال سبحان الله العظيم هي اللي نطقت بها باش لقيت هذوك الملائكه. سبحان الله العظيم. دابا فين ما كنت غادية كنقولها: سبحان الله العظيم، سبحان الله العظيم، سبحان الله بحمده. هي اللي زوينه، خاصكم تذكروها. وهذا الشيء اللي عرفت انا فيه، هذا الشيء راه شفتو انا، ما كاينش كذوب. دابا امي راه باقا بعقلها، امي راه باقا داويه، ها هي قالت لهم. مشينا حتى لعند امي البلاد وعاودت لنا كل شيء هذا الشيء. هكا انا ما تيقونيش. واقيلا عمتك ياك هي اللي قالت لهم؟ عمتي، عمتي. جات قالت لهم. قالت لهم العافية شعلت عندكم. العافية شي حاجه، هي باش عرفوا. عاد تيقوه. كان واحد شي حاجة اللي كانت شي ضوء حمر كانت تما. عندي دابا لا مشينا عند امي غادي نشد هذا ونقول لها، هي تقولها لكم، نقول لها تقول لكم واش عمتي جات تجري ولا ما جاتش. جات عمتي تجري باش تشوف لينا العافية بحال دار خوها تحرقت. هي راه ما عافية ما والو، راه سبحان الله العظيم، راه لا نزلوا راه كتنزل بحال النور. ملي ضرب على دارنا العافية شافوا الناس اللي بعاد، شافوا العافية شاعله. نتوما قولوا الله العالم وانا على تقليدي. والسما راني شفتو مفتوح بحال شفتوها بعينيكم، ها عويناتي، لا كذبت انا نعمه منهم. راه ما كاينش الكذوب. حنايا الباركين بهذا النهار اللي سيدنا قدر، وسعدات اللي قاري، وسعدات اللي تعرف حفظ الدروس. وراسي ما فاهمه والو وما قارية ما والو، ما كنفهم حتى شي حاجه. انا نبغي دابا ندير دعاء ونبغي ندير شي حاجه، ما تنعرف والو. كنعرف ندير لي دعاء ربي يسمح ليا ويغفر ليا، يغفر ذنوبي ويستر لي عيوبي، يحفظ لي وليداتي، يحفظ خوتنا المسلمين كامل الجميع. الله يحفظ كاع كلهم المسلمين اللي هادو مساكن اللي عندهم الحرب. ما نعرفش نقول لك، الله يحفظهم، الله يحد عليهم مساكن، الله يحد عليهم والله يغلبهم مساكن. وهاد الناس غادي يبقاو ديما هكاك، ديما مساكن بقاو فينا. وصحاب الزلزال الله يرحمهم. وراني اختي تنقول لكم الحقيقه، راه الكذوب ما نقولش لكم اختي، ما عنديش انا الكذوب، ما تنكذبش لا في بيع ولا في شراء ولا في تعاويد ولا في كلشي. اللي كاينه كاينه بنتي، اللي ما كايناش ما كايناش. صحاب ديالنا اللي في الخارج كنشكركم، نتوما جاوبتوني وعلمتوا دويتوا معانا وجاوبتوني وشاهدتوني، شاهدتوني ترى ما نعرفش نقول، وشاهدتوني. الله يحفظكم، الله يرضي عليكم. اللي بغى يعاوننا احنا قدامه، اللي بغى يعاوننا يعاوننا، اللي ما بغاش يعاوننا الوالده. اللي ما بغاش يعاوننا معاك من على خاطره، على خاطره، على خاطره، كل واحد على خاطره. اللي بغى يشوفنا مرحبا، واللي بغى يعاوننا مرحبا، واللي ما بغاش على خاطره. حنا قلنا لكم كلشي. والمتتبعين، الوالدة قلبها داير حنينه حنينه. ما كنعرف ندعي على والو. بغات مسكينه تدعي معاكم، والله كتكون في الدار جالسة كتقول لي غنوجد شنو غنقول للمتتبعين، غنشكرهم وغندعي معاهم، ومسكينه كتقول لكم داكشي اللي حسوا بيا هما، هذاك الشيء العف ديالها كتقولوا لكم. لا هذه بصح هي على طبيعتها كتعاود لكم هذاك الشيء على طبيعتها. يعني هي لا صافي، ها الصوايفه ديالنا اللي غادي يبقاو من ورانا، ها غنمشيو يبقاو ولاد. الله يحفظكم، الله يعطيكم. ايوا شحال نديرو هذا غادي تجيبي لنا البكيه كلشي. كرهنا شي عمره، ما كرهناش شي حاجه. رمضان ان شاء الله، ان شاء الله. قال لي باك خدام، قال لي يجي، قال لي باك خدام، قال لي يجي، قال لي فاش، قال لي نفار، قال لي رمضان مشى. ايوا الحمد لله على كل حال. احنا تحزمنا، بغينا نشاركوا معكم هاد الاجواء ديال رمضان كيفاش كدوز، عمرنا ما شاركناها معكم. تحزمنا احنا خدمنا. ايوا رمضان مشى، عيو عيو الحال صباح. ايوا واخا رمضان مشى، ان شاء الله المتتبعين غير بقاو معنا وبقاو متبعينا، تبقاو مساندينا وتبقاو نبقاو نشاركوا معكم بزاف ديال الحوايج، باقي مازال ما يتقال، باقي ما يتشاف. غير خليكم معنا وما تمشيو فين. وانتم معنا يا احلى واغلى متتبعين. والله والله الا ولات عندكم واحد البلاصة كبيرة، وليتوا بحال العائلة ديالنا. الله يخليكم، الله يجازيكم بخير كاع اللي قالوا لنا كتسالوا الف like، كاع اللي برا باغيين كتسالنا يجيو، الله المليون. يجيبهم على خير. ولا كاع اللي جا من برا وبغى يتواصل معنا، مرحبا بكم، الف مرحبا، مرحبا بكم. بحال غتجيو عند العائلة ديالكم. حنا ناس دراوش وناس طبيعيين وناس عاديين، حنا واحد الناس عاديين. كنشكرهم، كنشكر ديال برا، ديالنا اللي جاريين برا، كنشكركم. جاوبتونا وعطيتوا لنا جواب، ما عليكمش. الله يحفظكم، الله يجيبكم على خير لبلادكم. تنتوما راكم مغربين على تنتوما على وليداتكم وعلى شغلكم، والله يحفظكم والله يكمل عليكم. ولا جيتوا مرحبا بكم، جايين لبلادكم. واللي دار فيها شي حاجة يلقاها، واللي ما خدمش وما دارش خاصو يدير على شي عقب، خاصو يدير سكينة ويدير من يجيب وجه احمر ويدير تا هو مشروع هنا ويدير كاع. تنتوما تبارك الله كلكم بعقولكم وكلشي. راه الناس دخلوا بزاف وداروا العجب، كاينين داروا. حنا هاد القناة كنطلبوكم نتوما تعاونونا تطلعوها لينا عليك يا ربي. حنا بغيناها خلايصه تا خلايصه حنا باش نمشيو للعمرة وباش نمشيو للحج باش نمشيو عند الحباب. ما كرهتش انا هاد الطلبة ديالي، انا كنطلبكم انايا بغيت عمره وبغيت خلايصه صافي. اش غنقول لكم؟ هادو هما جوج كلمات اللي نقولها لكم، راكم حاسين بيا. ما نبغيش نقول الهضرة بزاف ونخسر مع بناتي، ما تيبغيوش ليا، وانتم عارفين كلشي اللي دارني في قلبي. وهذا قلت لكم هادشي ديال اللي سيدنا قدر راه بصح، راه بصح، راه بصح، راه كيضرب. اول وقت اللي كيضرب بنادم خاصو يكون على بال، اللي ما كانش على بال ما شوف. انا بعدا شفته. يلا نوضوا ورينا البغي ديالك سعد النهار تاعك، ولفنا كل نهار نشوفوا. ها هو، لا راه بعنا منه. ها الحمد لله، تبارك الله، ها. هذا الباسبور ديال الحاج. لما تقولوا حقا نهار كيكون نهار ما تيكونش، شوفوا البغي ها انتم، نهار حقا تقولوا ما كيكونش زوين، ها انتم كل نهار كنبينوا لكم. ها. ايوا كما قلت لكم، عاودت لكم الوالدة على ليلة القدر. نتمنى الفيديو تاع اليوم يعجبكم ويكون مختلف ويكون زوين. ايوا انتم وريناكم البغي تاع اليوم، وها الوالدة ها هي، ها هي وسط السوق. يلا غادي نبداو على بركة الله. المهم تفتحنا شوية عبدت نصور لكم. ايوا ها هو البغي ديالي انايا، شكون اللي حاضيه ليا؟ صافا. هكذا حنا ملي كنا صغيورين بحال كذا كنا نكونوا مع الوالده، نجيو نبقاو نحضيو معاها. ايوا انتم صافا حيدت سنينه فرحانة ياك، انا حيدتي سنة. مساكن تا هما هكذا كيكونوا جالسين كيجيو يعاونونا، يحلوا لينا الميكا، يتسخروا لينا، يصرفوا، يجيبوا لنا البطبوط. هكذا كنتعاونوا ديما هكذا، داكشي كيتخلق من الصغر، كيتربى يعني تاع التعاون وديال هادشي ديال البيع والشراء. عاود. الوالدة ها هي كتبيع هنايا، كتشوف كتبيع البطبوط. هي اجواء السوق تاع اليوم، اليوم ليلة القدر. نعم يلا طلبوه. ما كنا كنعمروا لي دات 5 زينات. نعم. صاحبتك اللي دات 5 زينات. ديال البطبوط. ايه، اش كدير بهم؟ كتعمرو، كديرو في الثلاجة فريكو كتبقى تعمرو. عندها بنتها كتبقى في شي بلاصة كتعطيه لها، كدير الثلاجة تحطو، كتعاون بنتها. انا نقول لك كتفطر الناس. لا لا لا، كدير غير كتستوكي وهي كدي بنتها، حتى بنتها كتمشي شي بلاصة. دات 5 زينات بين فريال. ديما هذيك السيدة cliente ديما كتجي دير البطبوط الصغير. خذ المغرب، خذ الخير. الحمد لله، والله الا انا بخير وعلى خير، احنا فكينا شوية. الحمد لله، النهار غيكون زوين اليوم، ليلة القدر زوين. احسن من الف والدعاء تاعكم المتتبعين، ما كنساوش الدعاء ديالكم كتدعاو احسن من معنا. الف شهر. ايوا يلا كنا بدينا رمضان، احنا وصلنا في دابا 29. احنا غنديروا دابا طيب.